معاكم مصطفى عبد الواحد مهندس صيانه في شركه مهندس مسي صناعه هندسيه والتدريب الحديث. معانا النهارده ماكينه تعبئه سوائل 1 كيلو. المكنه بنعبي عليها النهارده طحينه سوائل لزجه. معانا هنا الهدوس زي ما احنا شايفين. ده المنتج بتاعنا. احنا بنقدر نعبي عليها 50 جرام 100 جرام 250 نص كيلو 1 كيلو. بنقدر نعبي عليها اي كميه احنا عايزينها سوائل لزجه. زي ما احنا شايفين لحام من فوق ولحام من تحت ولحام في الظهر. زي ما احنا شايفين المكنه كده بطريقه الشغل بتاعها. مع كل ضغط هي بتنزل السائل. احنا بنعمل عليها النهارده 50 جرام و100 جرام ونص كيلو و1 كيلو كامل. المكنه زي ما احنا شايفين سهله وبسيطه، سهله الاستخدام، سهله التعامل، مقدمه من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. بمجرد ان احنا بنحط الرول وبنحط بالطريقه اللي احنا شايفينها وبنحط الطحينه معانا هنا. اي منتج سواء طحينه او عسل او كاتشب او اي حاجه سوائل لزجه بنقدر احنا بنحطها هنا وبنشغل. عندنا سيستم هنا بيشتغل عن طريق ضغط الهواء. بنقدر ان احنا نحدد الكميه اللي احنا عايزينها عن طريق المسطره اللي معانا. ومجرد ان احنا كل ما الحساس ده بيتحرك قدام الكميه بتزيد. نبدا ان احنا نحرك من هنا ان احنا نزود او نقلل حسب الكميه اللي معانا. واحنا النهارده بنشتغل عليها طحينه. المكنه بتدينا من اول 40 ل 80 كيس في الدقيقه الواحده. كده احنا وقفنا في الطحينه. تمام. هنبدا ان احنا نعبي عليها. وقف تغلط. احنا النهارده جينا عبينا الطحينه وملينا هنا الادوس زي ما احنا شايفين اهو. كده الادوس مليان. المكنه بتبدا حسب الكميه اللي احنا معبيينها اللي احنا محددينها. بتبدا المكنه تاخدها وتنزلها في الكيس عن طريق الكربونتر. برضه نفس الكلام طول الكيس بتاعنا اللي بينزل اللي هو الطول من هنا لهنا احنا بنقدر نحدده عن طريق الجهاز. يعني لو شفنا معانا هنا هنلاقي ان الطول بتاعنا اللي احنا شغالين عليه عندنا 139 مللي، يعني 14 سم بالظبط اللي احنا شغالين عليه. عدد الاكياس اللي بتنزلها المكنه 293 كيس لحد دلوقتي. بتبدا هي كل كيس بتنزله بتعد لي في العداد اللي فوق اللي موجود معانا. زي ما احنا شايفين دي طريقه تشغيلها. المكنه سهله وبسيطه، سهله الاستخدام، سهله التعامل. لو شفنا اهو ده الكيس اللي نازل منها. اي كيس موجود معانا لو شفنا دي طحينه معانا موجوده اهي. طحينه سوائل لزجه. طحينه سوائل لزجه مقدمه من شركه مهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث.